حاجة خص نهضر عليها كي نهضر على الجزائر، المقابره. هنا في فرنسا مقابره ما كاينش، كاين في كوليجات، كاين في ال lycée، كاين في ال CEM، في البلايص وين تقابري كيما je sais pas boîte de nuit. Jamais نروحو ل boîte de nuit، بصح المهم يقابلو هيتا boîte de nuit، في اللي كي تكوني خارجه مع صحاباتك يقابلوك. هنا صحه. في الجزائر تروحي marché يقابلك، لابسه بيجاما يقابلك، في الديوانه يقابلك، ال boucher يقابلك، boulanger يقابلك، كنت تكوني مع امك، بوك، جداتك، خالك، خوك، اختك يقابلك. Des fois راجل بولاده وشوفيك بولاد fuck you bitch. بصح le plus drôle c'est كي يديروا باش يقابلوك، كاين بزاف les façons. الاولى قاعدين قنت يشوفوك فايته يقولوا كس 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 كس. كي تشوف فيا تشوف قطه، ولا كي تكوني تمشي يجي حداك هنا هاك هاك هنا هاك ويقول لك ولا عمرك شباب. غادي ندير لك en live. كي تكوني تمشي OK، يجي هكا يتمشى يقول لك عمرك شباب، راه يبارك، بصح العطايه عندك شنيمير. كاين تاني واحد اخر، هادو اللي حاسبين رواحهم، واحد مع صحابه ولا وحده عنده l'auto شابه راه يبارك ماش ماش، ساعته قدن هاك فوق ال volant شوف فيك يقولك وصلك. سقسيتك انا ما سحقيتش، نجم نتمشى تال داري، نقدر جماعي وما نطلعش في لوطوتك. واللي ضحكوني هما اللي ما تقيميهمش، تجي جاية هكا فايت عليهم ويبدو لك كس ايه شابه العميره، ايه واحد واحد على شنو هاكي تليفوني هاكي منا هاكي منا، ما تقيميهمش. وينقلب ويقول لك شاكي حاسبه روحك انت ايه اختي شابه عليك مالكي. شا قلت لك انا؟ عايرتك؟ عايرت امك؟ عايرت بوك؟ لا. ما كاين تاني mais هما là qu'est-ce qu'ils me font rire. كاين يكون متبعك pendant je sais pas 10 دقائق هو ايه ايه عمري ايه ايه ma vie ايه تيا ايه روحي ايه ما كيش تقيمي فيا ايه شاكي حاسبه روحك ايه هاودي. غادي نتخيلو في l'auto، OK l'auto شابه، هو حاسب روحه خالص بالدراهم، انت ما تشوفيش كاع فيه، ما تقيميهش parce que داير كي الحوت. تسمعي الحياة دارت ايه هاك بالك حاسبني كلبه تاعك باش نروح نجيب هذا الكاعط ونقرا numéro نعيط لك في الليل. ما بقاليش كريدي، ما بقاليش les unités، ما عنديش fléchage. المهم حكيت لكم.